اليوم ساحة الحبوبي محاور شعرية بين ابو صالح اللي يمثل الناس اللي تنتقد المظاهرات، واخونا جليل هو اللي يدافع عن المتظاهرين، ويبديها اخونا ابو صالح. سمعت اخبار عنكم راح تنسحبون وتبيعون القضية وعنها تتخلون، وثورتكم مصالح حتى تتعينون، افتوا حق الوادم تدورون على التعيين. ما ننسحب والله لو نظل سنين، ثاروا عد بدو يا مال يا تعيين. ما ننسحب والله لو نظل سنين، ثاروا عد بدو يا مال يا تعيين. قضية دم قضيتي مو فلوس ودين، الدين يطيح ويسهل بس الدم شلون يطيح. يقول جهال صغار جرة اذن محتاجين، جهال صغار جرة اذن محتاجين، وفعلكم من وراء طلابنا معطلين، وفعلكم من وراء طلابنا معطلين. دياحوا بالخيم شو غاد متونسين، شوفوا القاعد يمك وين الدايح والسكران. احنا نجر ذان احزاب يا ابو احزاب، الله، واحنا نريد مستقبل لهالطلاب. هنا نلداق رجل الذيب واللي ينهاب، لا دياح ولا مو خوش القاط الثورة تلقط. تمويل ودعمكم جوكر ومدسوس، تمويل ودعمكم جوكر ومدسوس، ودعم من الخليج الدر عليك فلوس، وكلكم حرامية وجيبكم متروس، انتم نشاله وبواقين الوادم قالت عنكم. ثورتنا الشرف واحكي لكم عنها، ثورتنا الشرف واحكي لكم عنها، عجايزنا البسط والنضده جابنها. الله. ثورتنا الشرف واحكي لكم عنها، عجايزنا النضد البسط والنضد جابنها، ام انطتني كروه والدعم منها، انت المدعوم تسقط. هاي الثورة للاحزاب. الله.